صباح الهدوء والجوهر. كتاب اليوم ليس مجرد صفحات نقرأها، بل هو مرآة لصوت لا يتوقف أبداً. اليوم في جوهر الكتب الصوتية سنغوص في أعماق دماغك لنكتشف كتاب شاتر، الثرثرة، للعالم إيثان كروس. سنفهم لماذا يتحول عقلك أحياناً من أعظم حليف لك إلى أشرس أعدائك، وكيف يمكننا تحويل ذلك الصياح المزعج إلى حوار هادئ، حوار يقودنا إلى الجوهر، إلى التشافي، وإلى السيطرة الكاملة على حياتنا. اربطوا أحزمة الأمان الذهنية، فلدينا الكثير لنكتشفه في 6 فصول ستغير نظرتك لنفسك للأبد. الفصل الأول: بيولوجيا الثرثرة، المصيدة التطورية التي تسكن رأسك. تخيل معي أن دماغك، هذا العضو المذهل الذي يزن 1.5 كيلو تقريبا، يمتلك راديو داخلي يعمل 24 ساعة في اليوم. في الحالة الطبيعية هذا الراديو يساعدك على التخطيط، تذكر قائمة المشتريات، أو حتى تحفيز نفسك قبل اجتماع مهم. لكن لماذا فجأة وبدون سابق إنذار يرتفع صوت هذا الراديو ليصبح صراخاً مشوشاً؟ ولماذا يختار دائماً أن يذكرك بتلك الكلمة المحرجة التي قلتها قبل 5 سنوات، أو يبني لك جبلاً من الهموم حول مشكلة لم تحدث بعد؟ العلم يخبرنا أن ما يحدث ليس جنوناً، بل هو خلل في وظيفة بيولوجية حيوية. إيثان كروس يأخذنا إلى مختبرات الأعصاب ليكشف لنا عن شبكة الوضع الافتراضي Default Mode Network. هذه الشبكة هي المسؤولة عن أن عقلك يسرح بمجرد أن تتوقف عن التركيز في مهمة محددة. هي هبة من الخالق لنستطيع من خلالها ممارسة السفر عبر الزمن الذهني، فنعود للماضي لنتعلم ونذهب للمستقبل لنستعد. لكن هنا تكمن المصيدة. عندما نقع تحت ضغط نفسي أو قلق، تتحول هذه القدرة الرائعة على السفر عبر الزمن إلى سجن يسمى الاجترار. الدماغ في محاولته البدائية لحمايتك من خطر متوقع يبدأ بتكرار الفكرة السلبية مراراً وتكراراً، ظناً منه أنه بذلك يحل المشكلة. لكن الحقيقة البيولوجية صادمة. كلما زادت هذه الثرثرة زاد نشاط اللوزة الدماغية أميجدالا، وهي مركز إنذار الخطر في عقلك. بمجرد اشتعال اللوزة الدماغية يبدأ الجسد بالاستجابة فوراً، يفرز الكورتيزول، يرتفع نبض القلب وتضيق الأوعية الدموية. المتابعون الذين يشتكون دائماً من آلام الرقبة أو تشنجات القولون أو الصداع النصفي، هل تدركون الآن المصدر؟ إنه ليس مرضاً عضوياً في الغالب، بل هو ترجمة جسدية لتلك الثرثرة التي لم تتوقف. الثرثرة الداخلية تسرق منك شيئاً ثميناً جداً يسمى القدرة التنفيذية Executive Functions. هل لاحظت أنك عندما تكون في دوامة من الأفكار السلبية تصبح أبسط المهام مثل قراءة صفحة من كتاب أو اتخاذ قرار بسيط أمراً مرهقاً؟ هذا لأن ثرثرة الدماغ تستهلك كل الوقود، الجلوكوز والأكسجين المخصصة للتفكير المنطقي. نحن نعيش في مفارقة عجيبة. الجهاز الذي صمم لحمايتنا وتطويرنا أصبح هو المصدر الأول لتوترنا المزمن. نحن لا نحتاج إلى إيقاف الصوت الداخلي، فهذا مستحيل بيولوجياً، بل نحتاج إلى فهم كيميائه وكيفية ترويضه. ولكن هنا يطرح السؤال نفسه: إذا كان هذا الصوت جزءاً أصيلاً من بيولوجيتنا، فهل نحن محكوم علينا بالاستسلام له؟ هل سنظل عبيداً لكل فكرة عابرة تقرر أن تصرخ في عقولنا وتدمر صحتنا الجسدية؟ السر لا يكمن في الصمت، بل في المسافة. بينما أنت غارق الآن في التفكير في أوجاعك أو مخاوفك، هناك خدعة بسيطة جدا
اكتشفها العلم في غرف العمليات ومختبرات النفس، يمكنها أن تخرس هذه الثرثرة في ثوان معدودة. تخيل أن مجرد تغيير ضمير أو مناداة اسمك قد يكون بمثابة جهاز تحكم عن بعد يخفض صوت ذلك الراديو المزعج. كيف يمكن لكلمة واحدة أو وقفة قصيرة أن تعيد ضبط كيمياء دماغك بالكامل؟ وكيف يهرب العظماء من سجن الأنا الضيق إلى رحابة المسافة الذاتية؟ هذا ما سنكتشفه في الفصل الثاني، حيث سننتقل من لماذا يحدث هذا إلى كيف نوقفه الآن. استعدوا، لأن التقنية القادمة ستجعلكم تنظرون لأنفسكم في المرآة بطريقة مختلفة تماماً. الفصل الثاني: تقنية الابتعاد الذاتي، المسافة التي تنقذ حياتك. تخيل أنك تقف في معرض للفنون وأمامك لوحة ضخمة جدا. إذا اقتربت منها لدرجة أن أنفك يلمس القماش، فلن ترى سوى بقع لونية مشوشة وفوضوية. لن تفهم المعنى ولن ترى الجمال، بل ستشعر بالاختناق من ضخامة التفاصيل. هذا بالضبط ما يفعله بنا صياح الهدوء. إنه يجعلنا ملتصقين بمشاكلنا لدرجة أننا نفقد القدرة على رؤية الحل. هنا يتدخل إيثان كروس ليقدم لنا الحل السحري: الابتعاد الذاتي، self distancing. يقول العلم إننا حين نغرق في الثرثرة نستخدم منظور الغارق. نرى المشكلة من الداخل فنشعر بكل ألمها. لكن هل لاحظت يوما كيف أنك بارع جدا في إعطاء نصائح حكيمة لأصدقائك في مشاكلهم؟ هل سألت نفسك لماذا تبدو مشاكل الآخرين سهلة الحل بينما مشاكلك تبدو كجبال شامخة؟ السبب ليس أنك أذكى مع الآخرين، بل لأنك تمتلك مسافة تجاه مشاكلهم. أنت مراقب ولست ضحية. والسر العظيم الذي كشفه مختبر كروس هو أننا نستطيع ممارسة هذه الخدعة على أنفسنا. واحدة من أقوى الأدوات التي يطرحها الفصل هي الحديث الذاتي باسم العلم. جرب الآن وأنت تستمع إلي أن تفكر في مشكلة تؤرقك. بدلاً من أن تقول لماذا أشعر بهذا القلق، قل اسمك. لماذا تشعر بهذا القلق؟ قد تبدو لك حركة بسيطة أو حتى مضحكة، لكن في عالم الأعصاب ما حدث هو زلزال. من خلال مناداة نفسك باسمك أنت تجبر دماغك على التحول من شبكة المشاعر إلى شبكة المنطق. أنت تفصل نفسك عن العاصفة وتصبح أنت الراصد الجوي. الأبحاث أظهرت أن هذه التقنية تخفض فوراً نشاط اللوزة الدماغية وتجعل الاستجابة الجسدية مثل تصارع نبضات القلب تهدأ بشكل ملحوظ. لكن الأمر لا يتوقف عند الأسماء فقط. هناك المسافة الزمنية. عندما تصرخ الثرثرة في رأسك وتقول لك: هذه هي النهاية، لن أتجاوز هذا الأمر، اسأل نفسك: كيف سأشعر تجاه هذه المشكلة بعد 10 سنوات من الآن؟ هذه القفزة الزمنية تكسر حدة الآن الخانقة وتعيد وضع المشكلة في حجمها الحقيقي داخل سياق حياتك الطويل. إن تقنية الابتعاد الذاتي هي بمثابة جهاز تحكم عن بعد لمشاعرك. هي التي تسمح لجوهرك الحقيقي أن يظهر من خلف غبار الأفكار المتصارعة. هي الفرق بين أن تكون أنت الحريق أو أن تكون الشخص الذي يحمل مطفأة الحريق. ولكن هل تكفي الكلمات وحدها لترويض وحش الثرثرة؟ بينما قد تنجح المسافة الذهنية في تهدئة العقل، هناك أوقات تكون فيها العاصفة قوية جدا لدرجة أننا نحتاج إلى هياكل خارجية تمسك بنا. هل فكرت يوما لماذا يشعر البعض بالراحة النفسية عندما ينظفون بيتهم في لحظات الغضب؟
أو لماذا يصر الرياضيون على القيام بحركات محددة جدا قبل كل مباراة؟ في الفصل الثالث سنكتشف سر الطقوس rituals. سنعرف كيف يمكن لترتيب مكتبك أو اتباع نظام صارم في صباحك أن يرسل إشارات بيولوجية قوية لدماغك تقول له: اهدأ، نحن في أمان، ونحن من يسيطر هنا. استعدوا، لأننا سننتقل من لغة الكلام إلى لغة الفعل الذي يخرس الثرثرة. الفصل الثالث: قوة الطقوس. كيف تفرض النظام على فوضى الدماغ؟ هل تساءلت يوماً لماذا يصر بطل التنس العالمي رافائيل نادال على ترتيب زجاجات المياه الخاصة به بدقة مليمترية قبل كل مباراة؟ أو لماذا يشعر البعض منا برغبة عارمة في تنظيف البيت أو ترتيب المكتب عندما تشتعل الأفكار السلبية في رؤوسنا؟ الأمر ليس وسواساً، بل هو آلية دفاع بيولوجية عبقرية يسلط عليها إيثان كروس الضوء في هذا الفصل. عندما تبدأ الثرثرة في رأسك، يشعر دماغك بفقدان كامل للسيطرة. تصبح الأفكار كالعاصفة التي لا تعرف أين ستبدأ وأين ستنتهي. هنا يبحث الدماغ عن أي مرساة يمسك بها ليستعيد إحساسه بالأمان. هذه المرساة هي ما نسميه الطقوس rituals. الطقوس تختلف عن العادات العادية. العادة تفعلها دون تفكير، مثل غسل أسنانك. أما الطقوس فهي سلسلة من الأفعال التي نقوم بها بوعي وبترتيب محدد، وغالباً ما تحمل معنى بالنسبة لنا. العلم يخبرنا أنه عندما نقوم بطقس معين فنحن نرسل إشارة مباشرة للجهاز العصبي تقول: النظام موجود. من خلال ترتيب بيئتك الخارجية، أنت تقنع دماغك أن البيئة الداخلية أيضاً يمكن السيطرة عليها. الأبحاث التي يذكرها الكتاب تظهر أن الأشخاص الذين يمارسون طقوساً محددة عند التعرض للضغط ينخفض لديهم مستوى القلق بشكل أسرع بكثير من غيرهم. لماذا؟ لأن الطقس يشغل مساحة من انتباهك كانت مخصصة للثرثرة السلبية. بدلاً من أن يستهلك عقلك طاقته في قول أنا فاشل، يستهلكها في أنا الآن أرتب هذه الأشياء بترتيب 1، 2، 3. ولكن إليك الجزء الأجمل والموجه لجمهور جوهر الكتب الصوتية. الطقوس ليست فقط ترتيباً للمكان، بل قد تكون صلاة أو تمريناً تنفسياً أو حتى طريقة معينة في احتساء قهوتك الصباحية. السر يكمن في التكرار والنظام. عندما يعلم دماغك ما هي الخطوة القادمة بالضبط، فإنه يتوقف عن التوجس من المستقبل، وهو المحرك الأساسي للقلق. نحن نعيش في عالم فوضوي، لكننا نملك القدرة على خلق جزر من النظام داخل يومنا. هذه الجزر هي التي تحمي جوهرنا من الغرق في محيط الأفكار المزعجة. ولكن ماذا لو لم تنفع المسافة الذاتية ولا الطقوس؟ ماذا لو كان الضغط كبيراً لدرجة أننا نحتاج للكلام؟ نحن دائماً نسمع أن الفضفضة تريح، لكن هل سألت نفسك يوماً لماذا تشعر أحياناً بالأسوأ بعد أن تحكي مشكلتك لصديق؟ ولماذا تتحول جلسة الفضفضة أحياناً إلى وقود يزيد من اشتعال الثرثرة بدلاً من إطفائها؟ في الفصل الرابع سنحطم واحدة من أكبر الأساطير النفسية، وسنتعلم فن الفضفضة الذكية. سنعرف من هم الأشخاص الذين يجب أن نهرب منهم عندما تضيق بنا الدنيا، وكيف نختار شريك الحوار الذي يخرجنا من دوامة الصياح إلى بر الأمان. استعدوا، لأن الفصل القادم سيغير طريقة تواصلكم مع الآخرين للأبد. الفصل الرابع: فخ الفضفضة. لماذا قد يكون الكلام سماً؟ منذ الصغر قيل لنا: تكلم، لا تترك شيئاً في قلبك، الفضفضة تريح. لكن
هل لاحظت يوما أنك بعد أن حكيت مشكلتك لصديق مقرب لمدة ساعة، خرجت وأنت تشعر بضيق أكبر وبأن نبضات قلبك أسرع، وكأن المشكلة تضخمت بدلا من أن تصغر؟ إيثان كروس يضع يده في هذا الفصل على جرح حقيقي يسمى الاشترار المشترك كورومينيشن. العلم يخبرنا أن هناك نوعين من الدعم الذي نطلبه من الآخرين: الدعم العاطفي والدعم المعرفي. عندما تذهب لصديق وتبدأ في البكاء أو الشكوى، والصديق يبادلك نفس المشاعر ويقول لك: يا إلهي، هذا فظيع، أنت مسكين، كيف فعلوا بك هذا؟ هنا أنتما تمارسان الدعم العاطفي فقط. ما يحدث بيولوجياً هو أنكما قمتما بإعادة تدوير للألم. أنت لم تخرج من الدوامة، بل أدخلت صديقك معك فيها، وقمتما معاً بتقوية المسارات العصبية للثرثرة السلبية. هذا النوع من الفضفضة يرفع مستويات الكورتيزول لدى الطرفين. إنها عدوى عاطفية تجعل صياح الهدوء يتحول إلى جوقة صاخبة من العويل المشترك. لكن ما هو الحل؟ هل نصمت؟ بالطبع لا. السر يكمن في البحث عن الدعم المعرفي. الشخص الذي تحتاجه في لحظة الثرثرة ليس هو من يغرق معك في الحزن، بل هو من يمتلك القدرة على تذكيرك بالابتعاد الذاتي الذي تحدثنا عنه في الفصل الثاني. هو الصديق الذي يسمعك قليلاً، دعم عاطفي بسيط، ثم يسحبك بسرعة ليقول لك: حسناً، الآن دعنا نفكر. ما هي الخطوة القادمة؟ كيف يمكننا رؤية هذا من زاوية مختلفة؟ هذا الصديق يساعدك على بناء هيكل لأفكارك المشوشة. إنه يحولك من حالة الضحية التي تجتر الألم إلى حالة المحلل الذي يبحث عن الجوهر. في قناتنا دائما ما نركز على أن الكلمة هي طاقة، وفي هذا الفصل نتعلم أن اختيار شريك الحوار هو قرار صحي بامتياز. إذا كان من حولك يشجعونك فقط على الشكوى والندم، فهم دون قصد يساهمون في استمرار التهابات جسدك وتوترك المزمن. ولكن ماذا لو كنت وحيداً؟ أو ماذا لو كان الضجيج في رأسك أقوى من أي حوار بشري؟ هناك قوة خارقة موجودة حولنا جميعاً ومجانية تماماً، تملك القدرة على امتصاص هذه الثرثرة وتصغير حجم الأنا المتضخمة في ثواني. قوة تجعلك تشعر أن مشكلتك مهما كانت كبيرة ليست سوى ذرة غبار في ملكوت شاسع. في الفصل الخامس سنخرج من جدران الغرف المغلقة إلى رحابة الكون. سنكتشف كيف يمكن لمشهد طبيعي أو تأمل في السماء أن يخرس أعنف العواصف الذهنية. استعدوا لنكتشف معا ترياق العظمة الذي يذيب الثرثرة. الفصل الخامس: الرهبة والطبيعة، ترياق الأنا المتضخمة. هل سبق لك أن وقفت أمام البحر في لحظة غروب، أو نظرت إلى سماء مليئة بالنجوم في ليلة صافية، وشعرت فجأة أن كل مشاكلك صغرت؟ ذلك الشعور العظيم الذي يمزج بين الدهشة والتواضع هو ما يسميه العلم الرهبة. في هذا الفصل يكشف إيثان كروس عن سر بيولوجي مذهل. عندما نشعر بالرهبة أمام شيء أعظم منا، طبيعة خلابة، بناء معماري شاهق، أو حتى فكرة كونية كبرى، يحدث ما يسمى بتقليص الذات shrinking the self. الثرثرة الداخلية تتغذى على تضخم الأنا. هي تجعلك تعتقد أنك مركز الكون، وأن مشكلتك هي أكبر كارثة في تاريخ البشرية. لكن العلم يثبت أن الشعور بالرهبة يخرس شبكة الوضع الافتراضي في الدماغ فوراً. عندما يدرك عقلك ضخامة الكون وعظمة الخالق، يتوقف عن الصراخ حول تفاصيل يومك الصغيرة. فجأة يصبح صوت الثرثرة مجرد همس لا قيمة له أمام جلال اللحظة. وليس هذا فقط، بل إن الطبيعة بحد ذاتها تعمل كمضاد حيوي ذهني.
يطرح الكتاب نظرية استعادة الانتباه. فنحن في حياتنا اليومية نستهلك الانتباه الموجه، التركيز في الشاشات، العمل، الزحام، مما يؤدي لإجهاد عقلي يشعل الثرثرة. أما في الطبيعة فنحن نستخدم الانتباه اللا إرادي، حيث تنجذب حواسنا لزقزقة العصافير أو حركة أوراق الشجر دون مجهود. هذا النوع من الانتباه يسمح لمخازن طاقتك الذهنية بأن تمتلئ من جديد، ويسمح لجوهرك أن يتنفس بعيداً عن ضغط الواجبات والمخاوف. الأبحاث أظهرت أن مجرد المشي في مساحة خضراء لمدة 20 دقيقة يخفض هرمونات التوتر بشكل لا يمكن لأي دواء كيميائي أن يفعله بنفس السرعة والأمان. لذلك يا صديقي، عندما تشعر أن صياح الهدوء أصبح لا يطاق، لا تحاول محاربته داخل غرفتك. اخرج، انظر للسماء، ابحث عن شجرة، أو تأمل في عظمة خلق الله. الرهبة هي الممحاة التي تمسح ضجيج العقل لترسم مكانه سكينة الروح. ولكن كيف نجمع كل هذه الخيوط معا؟ كيف نحول الابتعاد الذاتي والطقوس والفضفضة الذكية وسحر الطبيعة إلى نظام حياة يومي؟ في الفصل السادس والأخير سنضع بين يديك حقيبة الأدوات الكاملة. سنلخص البروتوكول العملي الذي سيجعلك سيداً على صوتك الداخلي، لا عبداً له. سنعرف كيف ننهي هذه الرحلة لنبدأ حياة جديدة، عنوانها الهدوء الحقيقي والجوهر المتزن. استعدوا لنضع النقاط على الحروف في مسك الختام. الفصل السادس: بروتوكول السيطرة، حقيبة أدواتك لترويض الثرثرة للأبد. وصلنا الآن إلى اللحظة الحاسمة. بعد أن فهمنا بيولوجيا الثرثرة وسحر المسافة وقوة الطقوس وفخ الفضفضة وعظمة الرهبة، كيف نجمع كل هذا في نظام تشغيل واحد يحمينا من الانهيار؟ إيثان كروس لا يتركنا حائرين، بل يقدم لنا ما يمكن تسميته بصيدلية العقل. في هذا الفصل سنقسم الأدوات إلى 3 فئات أساسية، وعليك يا صديقي أن تختار منها ما يناسب مقاس عاصفتك الذهنية. أولاً، أدوات التفكير. كيف تغير برمجة اللحظة؟ الأداة الأولى: تبديل الضمائر. عندما يبدأ عقلك بالصياح أنا فاشل، أنا لن أنجح، أوقفه فوراً. خاطب نفسك باسمك كأنك مدرب يتحدث مع لاعبه. اسمك: ما هي الخطوة المنطقية الآن؟ هذا الفعل يقطع الدائرة الكهربائية للانفعال فوراً. الأداة الثانية: السفر عبر الزمن الذهني. اسأل نفسك: هل سيهمني هذا الأمر بعد 5 سنوات؟ معظم ما يسبب لنا صياح الهدوء الآن هو أمور تافهة في ميزان الزمن. هذه الأداة تعيد وضع المشكلة في حجمها المجهري. الأداة الثالثة: التأطير كتحد وليس كتهديد. الثرثرة تحول المشكلة إلى تهديد، مما ينشط استجابة الهروب أو القتال. أعد تسميتها بتحد challenge. قل لنفسك: هذا التحدي سيختبر قدرتي على الصبر، بدلاً من هذه المشكلة ستدمرني. ثانياً، أدوات البيئة. كيف تجعل المحيط يعمل لصالحك؟ الأداة الأولى: فرض النظام الخارجي. إذا شعرت بفوضى داخلية، ابدأ فوراً بترتيب شيء مادي. نظف مكتبك، رتب خزانة ملابسك، أو نظم ملفات حاسوبك. الدماغ يعشق التماثل، والنظام البصري يرسل إشارات تهدئة للجهاز العصبي. الأداة الثانية: التعرض للأخضر والأزرق. العلم دقيق جدا هنا. مجرد النظر لصور الطبيعة، إذا لم تستطع الخروج، يقلل من الثرثرة.
لكن الأفضل هو التواجد الفعلي. ابحث عن الرهبة، ابحث عن شيء يجعلك تشعر بصغرك وعظمة الخالق. الأداة الثالثة: خلق طقوس خاصة. لا تترك صباحك للصدفة. اصنع طقساً ثابتاً: قهوة، قراءة، تمدد، بنفس الترتيب يومياً. هذا النظام هو الدرع الذي يمنع الثرثرة من التسلل في أول ساعات يومك. ثالثاً: أدوات العلاقات. كيف تختار من يدخل عقلك؟ الأداة الأولى: تصفية مجلس الشورى الخاص بك. ابحث عن الأشخاص الذين يقدمون لك الدعم المعرفي. ابتعد في لحظات الثرثرة عن الذين يكتفين بالتعاطف الباكي، الاشترار المشترك. أنت تحتاج لمن يسألك: كيف سنحل هذا؟ وليس لمن يقول لك: معك حق، الدنيا ظالمة. الأداة الثانية: كن أنت المدرب للآخرين. العجيب أننا عندما ننصح الآخرين نستخدم الابتعاد الذاتي تلقائياً. إيثان كروس يقترح أن تحاول التفكير في مشكلتك وكأنك تنصح صديقاً عزيزاً. ما الذي كنت ستقوله له؟ طبق تلك النصيحة على نفسك. الخلاصة يا صديقي في جوهر الكتب الصوتية: الثرثرة ليست عدواً يجب قتله، بل هي طاقة جامحة يجب ترويضها. الصوت الذي بداخلك هو نفس الصوت الذي يمكن أن يبدع ويخطط ويحب. الفرق الوحيد هو في المسافة التي تضعها بينك وبينه. تذكر دائماً: أنت لست أفكارك، أنت هو المراقب الذي يستمع لهذه الأفكار. وعندما تتقن فن المراقبة والابتعاد، سيتحول ذلك الصياح المزعج إلى سيمفونية هادئة تقودك إلى أعمق نقطة في جوهرك.